41 ولايه. نسلم عليكم، الله يكثر خيركم وبارك الله فيكم، وان شاء الله ربي اللي مريض كاع يشفيه.